فإن عبادته كصلاته وصومه وحجه تكون مجزية ومبرئة لذمته. نعزل بعد. على شنو أنا أشيع الناس؟ نعل على دينكم، نعل على مراجعكم، نعل على دينكم. أنا على شنو تعبان؟ على شنو تعبان ولابس لها الجبه كانها درع؟ على شنو؟ والاستديو حار ومشاكل وتهديدات وقتل وشرطه وحمايات، على شنو؟ على شنو؟ على مو خلاص صومه مقبول، اعماله مقبوله، صلاته مقبوله، حجه مقبول، وانت الشيعي روح ادفع خمس والمصحف كامل، روح. على شنو بعد؟ صدق صدق على شنو؟ والله العظيم ماكو اي لزوم. خلاص بعد نختم، انا نختم بعد، انا خلاص نغلق القناة اصلا، راح نصلح موبايلات. شوفوا لنا موبايلات عطلانه نصلحها مثلا، اجهزه مثلا. هذا عندنا اخواني هذا الريمونت اليوم وصلنا جديد جيد. هذا طبعا منا سماحة المرجع الاعلى يقول هذا ال battery لازم اخواني يعني ايضا يتبدل جيد. طبعا هذه شركة جدا جيدة اخواني في صناعة اجهزة البيزنطية للتبريد. اليوم وصلنا هذا اخواني المنتج، فأنا حبيت أشوفكم هذا المنتج طبعا. وأيضا سماحة السيد أعلى الله مقامه عنده واحد بالبيت، بس كلاوات يقولون بيته إيجار، كلاوات يبقون خمس من الناس والخمس أسقطه الإمام. تدرون إخواني طبعا ما نسوي هذا المنتج يجي كتاب الكامل إخواني، تقدر أنت بالبيت تقرأ فتوى السيد المرجع من خلال هذه الشركة. ما يحتاج بعد نعل على دينكم، بعد ما يحتاج أنا شيء عن الناس، ما يحتاج أقول له عائشة زانية يلعبون بيها الصحابة، ما يحتاج. ما يحتاج أقول له فاطمة ماتت وهي غاضبة، ما يحتاج. أعماله مبرئة للذمة، صلاته مقبولة، صومه مقبول، حجه مقبول. أنا أحكي على شنو بعد؟ عم السنة عذرونه، عم عذرونه وحق الحجر، عم هذا الحجر الأسود أنا هم اعتذر من الحجر الأسود، وأنا أرجو منه يقبل اعتذاري ويسامحني الحجر الأسود ويرجعني شيعي من أتباع الخمس، وأرجو من المرجعية ترجع لي الوكالة، وراح أرجع أستلم أخماس وأضحك على الشيعة وأقول لهم القرآن كامل وواقعا لا يجوز، وعم إحنا ما نستحي، وإحنا صلاتنا ما مقبولة، وإحنا إذا التفتنا صلاتنا باطلة، وإحنا إذا فطرنا قبل السنة صومنا باطل. إحنا المو زينين، ما تدرون إحنا الشيعة ما نستحي، إحنا المو زينين. هاي المرجعية الرشيدة تقول لك السني صلاته مقبولة، حجه مقبول، صومه مقبول، انت ما مقبول اعمالك، انت الشيعي ما مقبول اعمالك، انت ما مقبول اعمالك. مرجعيتنا الرشيدة ووكلاها، نرجع نقول خاف يطلع مو كلام المرجعية، انا حاط هذا الاحتمال، كل شيء يصير. واحد من وكلاء المرجعية عار، رب العار، نعل على دينه. منير العار يقول أعمالهم مبرئة، هو يتكلم نقلا عن المرجعية، ما أدري إذا هو صحيح ولا مو صحيح. إحنا الغلطانين عمي، إحنا نعتذر من السنة عمي، يبقوا على سالم سبلان وعلى العشر رضعات، وعمي حنا جايين نرضع، اقبلونا، اجعلونا من الراضعين والراضعات، القائمين والسابحين والسابحات. عمي نعتذر احنا، وانا اول انسان ان شاء الله تعالى جيد اتقدم عن اخواني الشيعة، اخواني الشيعة انا بعد هم اعتذر، انا بعد خلاص بعد نروح تعلموني سنن النبي صلى الله عليه وسلم، تعلموني الوضوء، ما نريد طبعا رجال بس نساء جيد، بعد انا راح اصير وياكم، ديني من دينكم، اعمالي مقبوله، يعني حتى لو اشاهد نساء يعلمني سنن النبي صلى الله عليه وسلم، اعمالي مقبوله عند المرجعيه العاريه، عند وكيل المرجعية، أعمالي مقبولة، ماكو حرام، حرام ماكو، سنن النبي صلى الله عليه وسلم. أنت علم، أنت سامر، أنت ونس، أنت صار، أنت خلف، أنت سامر، أنت وكيل مشبوس دياي، ناكل لحم، خير وبركة، خير وبركة. هذا ما أعرف راح أقول كلمة بس أخاف المرجع يكفر السنة خطية. سيدنا السنة ما يدفعون خمس يا بعد قلبه أنت، وأنت عندك ما يدفع خمس صلاته باطلة في فرضه على الأحوط لزوما. تدري ولا ما تدري؟ ولا مكتفي بالشيعة؟ كان انا من ما ادفع خمس تكفروني. لعبتوا بيا لعب، لعبتوا بيا لعب. ما يدفعون خمس وقبلت اعمالهم مجزئة ومبرئه للذمة. ليش تحكي؟ ليش تحكي على علمائنا ما راجعنا؟ ليش؟ ليش تحكي على علمائنا؟ اخواني تأكدوا، رجاء تأكدوا، هل هذه الفتوى صادرة من السيستاني أو لا؟ أو فقط من هذا منير العار يكذب بيها على السيستاني؟ تأكدوا. أنا جاي أكرر، أنا جاي أقرأ من الموقع. هو نعم قرأها هذا منير العار، بس ما نشر البيان الرسمي والختم مال المرجعية. إذا طالع من المرجعية فالكلام هذا كارثة، هذه كارثة، كارثة بمعنى الكلمة، كارثة والله، والله كارثة، والله العظيم، والله كارثة وعار، عار هذا في جبين الشيعة، عار، هذا عار. لأن أنا ينبح صوتي حتى أبين له دينه باطل، ويطلع واحد عار يقلد صومك وصلاتك وأعمالك مبرئة للذمة.